بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما شاء الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده ما شاء الله. وهم لا يشعرون.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. ما شاء الله. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. ما شاء الله. لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. له ملك السماوات والأرض يحيي